كم ان شاء الله تكونوا بيان، تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم كما راكم تشوفوا فيديو مطلوب طلبتوه مني في الجروب نتاعي نتاع الفيسبوك، وانا لبيت لكم الرغبه نتاعكم اللي هو فيديو نتاع العصائر اللي رايحين تستعملوهم في رمضان ومطلوبين وبشده. نورمالمون درت لكم 7 انواع 8. المهم نبداو لهنا. الحاجه الاولى درتها لكم بونيس هي لا كريم كلاس، يعني قصديه واش فيه كاس نتاع حليب، شوفوا، مع 4 كاس نتاع كريم فريش، 4 كاس نتاع سكر، وشويه برك من النكهه نتاع البنين، يعني لاروم نتاع البنين. زغبه برك ديروا هكذا وحركوا. شوفوا الا لقيتوها محتاجه شوي زيدوا شوي، ولا لقيتوها تسمى مليحه خلاص. ولازم لازم لازم الفاني هو اضافه نديروها في العصائر الكل، باسكو الفاني الطعم نتاعو يعزز لكم العصير تاعكم ولا لا كريم تاعكم ولا اي حاجه. هنا درنا لا كريم بالشكل هذا. اللي ما عندهاش لاباري تاع لا كريم تخدمها بالطريقه هذه، تحطيها في الكونجيلاتور، تسمى تغليها على النار قبل، ومن بعد تحطوها في الكونجيلاتور، ومن بعد تخلطوا بالباتور برك هكذا كما راكم تشوفوا. بعد تعاودوا تقلبوها للكونجيلاتور وزيدوا تحركوا، تعاودوا تخلطوها بالباتور حتى تتحصلوا على كريم. وحده وحده تولي لكم كريم كلاصي تهبل. اول حاجه راح نخدمها معكم هو الميلك شيك تاع البنين. واش درنا كيس نتاع حليب مقلاصيه مع 4 كاس كريم فريش. اللي ما عندهاش لا كريم فريش ما ديرش لا كريم فريش، مع حبه نتاع بنين. شوفوا هنا اي لا كريم كلاصي اللي كنت نخدم فيها قبل مازالت ما جمدتليش مليح، بصح نورمال درت منها 4 مغارف. شرط تخدموه لا كلاصه، يعني في الصيف راهو ديسپونيبل تقدروا تشريوه. ودرنا النكهه نتاع البنين وميكسينا كلش في الخلاط. هذا هو الميلك شيك البنات. وشنو هو الفرق بين الميلك شيك والسموذي؟ الفرق بين الميلك شيك والسموذي هو انه الميلك شيك يتخدم بالحليب، ميلك بالحليب، والسموذي يتخدم بلي كلاص. مي وشني احنا كي عدنا في الصيف كلش نخدموه بلي كلاص. ولا هنا تنويه برك واش راني ندير، هذا راهو توبينغ يعني اللي يتباع في الاسواق. كنت خدمت به قدا خطره معكم. عندكم اشكال وانواع ونكهات، كاين تاع الشوكولا، كاين تاع الكراميل. المهم هنا ديروا هذا التوبينغ تاعكم كتزيين برك في الكؤوس، ومن بعد تجيبوا الميلك شيك تاعكم تصبوه في الكيس، ومن بعد تبداو ديروا خطوط هكذا بالباي ولا كوردون ولا اي حاجه هكذا، تسقموا الرسمه تاعكم كيما تحبوا. ويقدم مباشره وهو بارد هكذاك، يعني باش تتحصلوا على النكهه الاصليه والقو هذاك اللي رانا حابين نلحقوا ليه. كنت تخليوه شويه باش راح تحصلوا على باش راح نتمتعوا بالطعم هذاك اللي راني حابه نوصله لكم. انا برك قلت لكم الفرق بينه وبين سموذي هو انه الميلك شيك يتخدم بالحليب، ومشي شرط يكون الحليب مقلاصي، فقط انه هنا قدمت هذا المقلاصي على جال الصيف برك. ومن بعد تجيبوا لا كلاص تاعكم اللي كنا خدمناه من قبل ولا اللي شريتوه، ديروه في بوش وتحطوه هكذا من فوق وتزينوا بالتوبينغ نتاع الكراميل. نروحوا دكا للفرابوتشينو، من افضل المشروبات اللي قدمتهم في الفيديو هذا. عندنا هنا 4 كاس نتاع ماء سخون نحلحلو فيه 2 مغارف نتاع نيسكافي، نص كاس نتاع كريم فريش، وكاس نتاع حليب كلاصي، 2 مغارف سكر و2 مغارف كاكاو. نحطوا كل المكونات مع بعضهم في الميكسور تاعنا ونخلطوا. فقط هنا اللي تحب تزيد 2 مغارف نتاع نوتيلا تعطيكم واحد الاثراء عظيم للفرابوتشينو تاعنا. وشنو هو الفرابوتشينو؟ هو عباره عن قهوه بارده تستهلك في الصيف، يعني في الصيف نعودوا ما نقدروش نشربوا المشروبات الساخنه بزاف، فاقترحت عليكم هذا المشروب خاصه لعشاق القهوه، واللي ميم حتى اللي ما يحبوش القهوه راح يلقاو بزاف راحتهم في هذا المشروب. جربوه، ذوق جديد، ذوق من اروع الاذواق. راني ننسيستي لكم عليه البنات. يقدم في الضيافات، يقدم في كلش، من اروع ما يكون. هنا التزيين من فوق فقط كريم شونتي، درت لها شويه كاكاو باش تدي لا كولور نتاع القهوه، ولا تحبوا ديروا لها مثال لا روم نتاع القهوه، ولا باش تبقاو ماشيين في التام فقط. التزيين من فوق تحبوا ديروا شوكولا كذا مبشوره، ديروا شويه كاكاو، ديروا. المهم هنا تبقى عمليه التزيين اختياريه، تحبوا حتى ما ديروش لا كريم شونتي. فقط للتنويه هذه لا كريم شونتي كي تعودوا رايحين تشربوا الاخر تاعكم المشروب تاعكم هذا، خلطوها فيه لداخل وتزيد فيه النص. واش نقول لكم البنات، فريمون طعمه كور ديكور كيما نقولوها احنا. هذا جربوه وعلى بالي بلي راح تعشقوه الصيف كامل وانتم بيه. هنا زينت بالتوبينغ اللي هو اختياري، اللي ما عندهاش تقدر ما ديرش نورمال.
هذه رشه نتاع كاكاو، شوكولا مبشوره وطراف نتاع شوكولا هكذا، حطيت شوكولا قطع من فوق. نروحو دوكا للسموذي، سموذي نتاع الفواكه الصيفيه. تقولوا لي الفريز بلي مكانش في الصيف، راح نقول لكم بلي هو سموذي اصلا يتقدم بالفواكه تكون مجمده. هنا اول حاجه درت كريم شونتي تاعي، رحت زدت لها قليل قليل برك من لاروم نتاع التوت ماشي نتاع الفريز. هنا حبيت نكسر النكهه، وحبيت واحد لا كولور رايحه هكذا جايه في الفيو غوز، ماهي غوز ماهي فيولي هكذا. وميم هذو النكهتين الزوج نتاع التوت وتاع الفريز يتماشيو بيان مع بعضهم ويعطيوكم طعم اكثر من رائع. شوفوا هنا راني طلعت لا كريم شونتي تاعي ورايحه نبدا في سموذي تاعي. هنا قلت لكم باللي السموذي واش معناته اي نوع من الفواكه المجمده، ولا طراف نتاع لي كلاص هكذا تكونوا خادمينهم من قبل مع فاكهه ما، وتخلطوها مع بعضها تحصلوا على عصير مجمد، يعني مخلط بين الجماد والماء. ولا هنا الطريقه نتاع وضع لي كريم في اي عصير لازم تكونوا تعرفوها هذه الطريقه، باسكو مهمه جدا انك تبداي بلي كوتي نتاع الكيس، تركبي لا كريم تاعك تلصقيها في لي كوتي نتاع الكيس، وباش تبداي تخدمي راكي كون مباشره تحطوا لا كريم فوق السموذي تاعكم ولا فوق العصير رايحه تهبط هذيك الكريمه. الوغ لازم تبعوا الطريقه هذه هنا للاشاره فقط باه يصلحوا لكم التزيينات هذو اللي راهم بزاف مدايرين حاله. نروحوا دوكا للوصفه القاعده لاي سموذي. هنا عندنا حبات نتاع فريز، وكما راكم تشوفوا حبات الفريز كونجليتهم كيما راهم، قد غسلتهم وشيحتهم ما نحيت لهمش هذاك الخضر نتاعهم وحطيتهم في الكونجيلاتور. ومن بعد تجبدوهم ديروا حوالي 8 حبات حتى ل 10 حبات فريز مع 2 مغارف سكر ومع كاس ماء بارد، كاس ماء بارد. تميكسيو كلش مع بعضها تحصلوا على السوربي هذاك اللي نعدته لكم. هذا وين تحبوا ديروا هذا الحركه هذه نتاع توبينغ، ولا مباشره صبوا السموذي تاعكم في الكؤوس. والتقديم كما راكم تشوفوا اختياري. نروحوا دوكا للسموذي نتاع الكيوي والتفاح. هذا سموذي غني بزاف بزاف وفاخر، على بالنا باللي الكيوي راه غالي بصح راهو معزز بالتفاح، يعطيكم واحد النكهه رائعه. ما كان لا هذا اللي تزيدوا في الحموضه نتاع القارص ولا راه يجي قد قد. اول حاجه نديروها هي نحيو طرونش هكذا نتاع دو طرونش من الكيوي، باسكو المقادير اللي حنمدهم لكم راهم يديروا لكم 2 كيسان. الحاجه الاولى تثبتوا الكيوي نتاعكم بالطريقه هذه. اولا لازم الكاس تاعكم يكون ناشف، لازم يكون ناشف مليح. وثاني حاجه كي تثبتي الكيوي تاعك ما ديري فيه حتى اضافات، لا سكر لا حتى حاجه، ضغطه برك خفيفه باليد تخرجي الهواء منه وانتي متحصله على الطريقه هذه اللي بزاف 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 يطلبوها في العصائر، وراهي بزاف دارجه سواء في الكيوي ولا شرائح برتقال ولا اي حاجه. المهم الشريحه نتاعك تكون رقيقه بزاف برك باش تلصق لك في الكاس. نروحوا دوكا للمقادير. عندنا حبه كيوي، حبه تفاح، و2 مغارف نتاع سكر، حوالي كاس من لي كلاصون ما يعني ما مقلاصي، ونص كاس نتاع ماء عادي يعني باش تعاونوا الميكسور نتاعكم في الخلط. نحطوا كلش مع بعضه في الميكسور مع نص كاس نتاع ماء، ما صورتوش لهنا لازم نص كاس نتاع ماء والسكر تاعنا وكلش، ونميكسيو كلش نتحصلوا على السموذي تاعنا بدون اي اضافات، يعني بنكهه طبيعيه 100%. تحبوا تخليوه هكذا، تحبوا تزيدوا له قليل من الكريمه مع شويه نتاع توبينغ ولا كراميل من فوق. نروحوا ذكا للعصير الرائع الباهي هذاك الباهيون كيوت هكذا، عصير من اروع العصائر واسهلها على الاطلاق، وهو العصير الشفاف. العصير الشفاف واش فيه البنات؟ فيه مجموعه من الفواكه، تشكيله من الفواكه تعتمد اعتماد كلي على الالوان، يعني هكذا لون منا شويه في الاحمر شويه في الاصفر شويه في الاخضر، وتجيبي اي مشروب غازي شفاف. انا هنا مثلا خدمت بسفن اب، مي اي مشروب شفاف يفي بالغرض. تحطي شويه هكذا وحبسي هنا حبسي هنا وتكملوش كيما كملت انا. المهم حبسوا في النص نتاع الكاس، باسكو كي تحطوا الفواكه نتاعكم رايحه تطلع لكم الكونتيتي هذيك وتصيح لكم. الوغ حبسوا دائما في المنتصف نتاع الكاس وبداو حطوا في الفواكه نتاعكم فقط. يعني هذا هو العصير نتاعنا. بالنسبه للون يعني تلقاوه مشكل بالوان عديده. اللون هو عباره عن ملونات غذائيه
ولا هذيك الملونات الغذائيه تحبوا ديروها بنكهات. كيما انا هنا استعملت المنكه هذاك تاع التوت اللي خدمت به الاول. شوفوا لا كولور اللي عطاني. نتوما هنا احرار في اختيار اللون، في اختيار درجه اللون، في اختيار الذوق. مثلا تحبوه في الازرق بلاغوم تاع شوينغوم بلي زاغوم الاخرين. يعني عندنا بزاف بزاف اذواق الطعام والملونات كيما تاع النعناع ثاني يعطيكم لا كولور الخضراء. المهم يعتبر من ارقى واجود العصائر، بريزونطابل تقدموه للضيوف يحمر لكم وجوهكم ثاني تاع الصح وسهل. نروحوا ذكا للعصير المميز جدا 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 اللي هو عصير التمر والموز. عندنا هنا كميه من التمر حوالي 10 حبات 12 حبه، وكاس تاع حليب، مغرفه نتاع سكر، فاني وموزه. الا هنا هذا العصير تسمى هنا السكر عطاته لي قناه صديقتي وغاليتي تسنيم. المهم هي قالت لي ديريه بالعسل ماشي بالسكر، واول مره نجربه فريمون مانيش راح نستغنى عليه في رمضان. هنا نميكسيو كل المكونات اللي عطيتهم لكم مع بعضهم، وهنا ديروا عسل ماشي سكر. ما عندوش العسل كيما انا كي حالتي يدير السكر. وشوفوا النتيجه يجيكم كيما الذوق نتاع الياغورت هذاك اللي بطعم الكيكه، رائع بزاف بزاف بزاف. المهم ننصحكم بزاف بالقناه تاعها، ماهيش متخصصه في الطبخ، متخصصه في الهمسات في كل ما يخص المراه، تنظيم، كيفاه تنظمي شغلك، كيفاه تنظمي بروغرام تاع رمضان. راهي حاطه لكم فيديوهات روعه على القناه، قناتها واسمها بيت تسنيم. دوك نحط لكم الرابط تاعها للمهتمات، امراه بكل معايير الكلمه. يعني هنا تزيين انا خرجت لكم الموضوع، دوك نحط لكم الرابط في الاسفل في صندوق الوصف للمهتمات. هنا تزيين تزينوا بالتمر باش تبقاو حاكمين في التيم تاعكم نتاع التمر. هذا مميز بزاف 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 في رمضان، خاصة في السحور وفي الولاد اللي ما ياكلوش تمر ولا الدقلة ولا طريقة جد جد رائعة. نروح ذكا للعصير السابع والأخير اللي هو من اقتراحها أيضا، هو عصير الأوريو. عندنا هنا كمية من الأوريو حوالي 8 حبات، مغرفة سكر، كاس حليب، وربع كاس كريم فريش. اللي ما عندهاش ما ديرش لا كريم فريش، وفاني أكيد. نروحوا البنات نخلطوا كلش مع بعضها بسهولة تامة كما راكم تشوفوا. نخلطوا كل المكونات مع بعضها في الميكسور ونقدموهم بالطريقه هذه. اللي يحب يدير كريم شونتي من فوق، اللي يحب يدير كيشي موس هكذا من فوق، ولا مباشره تحطوا حبه الاوريو كما درت انا. وفي الاخير كانت هذه لا فيديو نتاعنا تاع نهار اليوم. نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تستفادوا منها، خاصه في ايام رمضان وفي الايام المواليه الصيفيه، يعني اللي تكون سخونه بزاف. هذا واش يسلك معهم. لحقت معكم نهايه الفيديو، راح نقول لكم فرجه ممتعه والى اللقاء في فيديوهات قادمه ان شاء الله.